السلام عليكم. النهارده ان شاء الله. داخل توزع اللبن، ايه اللي بتقوله ده؟ فتحت الساعة كام النهارده؟ هي ورشة خراطة. مش عارف اقول ايه. حد سأل عليا في السجن. مين هيسأل عليك انت؟ طب اقول ايه؟ انا مش عارف اقول يعني ايه مش عارف تقول ايه؟ انا مش حفظتك كل حاجة وفهمتك وايه الماشية اللي انت ماشيها دي؟ انا الكلاب كانت هتعبرني من رجلي وانا جاي. دول خطفوا كيس سندوتشات مني. ده حد يفهمهم ان انا مدير السجن يعني. حاضر. هم مش بوليسي ولا هم خرمنت؟ هم خرمنت؟ يعني متلخبطين كده خرمنت. ايه اللي انت بتقوله ده؟ بوليسي. طب والعيال دول عملوا ايه؟ حاولوا يهربوا وفشلوا يا فندم. طب وانت بتعذبهم عشان حاولوا يهربوا ولا عشان فشلوا؟ عشان حاولوا يهربوا يا فندم. طب والزنازين اترشت قدامنا ولا ايه؟ رشوا ايه؟ وبخرنا كمان يا فندم. عشان النفس طبعا.